دمرني بستان ما يرطب. النخل كله ما يرطب. قواك الله، اقول لك هو سعد ما تشوفني مرة على عرفك من نام. حيل حيل يا حيل. وصلت النسوان كلها يمي. هلا. شوف عندي لك وحده. اي شنو؟ 75. شنو هاي؟ اي يعني عمرها 75. كبيرة. لا هاي اخر برده لها وتموت في ذاك. يلا تمشينا. اي هذا الصوت وراه لو طابة لو طابة. ابويا. ها ابويا. ابويا. ها اجيتك بالحكي مجبور حاير شرده وصفا لك. ذبها ابويا ذبها. اجيتك والمطي مقتول حاير شرده قل لك. يا ابويا حاير شحجانه وياك لين موت المطي صدمة. حيل يصدمني شلون مات؟ ابويا النتل ومات. حيل يا كسر ظهري. يا هو المطي. لا يا مطي. قولوا لي شو اسوي؟ شنو الحل؟ ابويا يم الحل ما عليك، يروح مطي يجي 360 مطي يمي. خير ونعمه خير. حلك يمي. شنو الحل؟ انت بيش ماخذه؟ خليته ايه 50,000. الحل مالك يمي. وين؟ يمي خربات. اوه اقول لك انا قدها. شوف باولي. ايه احنا نروح للسوق. ايه ونسوي غرعه للوادم. ايه يعني نبيع المطي بالغرعه، كل ما نكتب اسمه. هو المطي مات وعقله ظل يمك، شلون ابيعه وهو ميت؟ ولك المطي يبقى بالبيت ما ناخذه ويانا. ونسوي غرعه للوادم، الغرعه بألف. ويسجل اسمه على الالف. واللي يربح المطي يجي ويانا ياخذه. حيل يا حيل. هاي خوش فكرة، شو تقول قريقير؟ يلا ابويا مشينا مشينا. يلا يلا مشينا مشينا. مشينا ابويا مشينا. يا اهل القرية. ما ادري بيك ما ادري بيك. نعم نعم. عندي لكم عرض يخفض. وهو اساميكم تونا اخذناها على الالاف. نعم. ذني راح نذبهن بقرعه. القرعة اسمعني شو تربحون به؟ حيل يا حيل. شو تربح؟ تربحون حمار مطي. حمار يقول لك غير مطي يابا حمار. هم نفس الشيء، اثنين نفس القوط. ايه. وشنو عروضكم على هذا الالف اللي اعطيناكم اياه؟ طيب عرض. مو مطي مع احتراماتي للمطاير الواقفين، يعني هذا مدعوم بشارجر امريكي. ما يفيد بدعم امريكي. لا حيل يا حيل، هو بكل الاحوال شو اسمه حمار مطي. حمار مطي. عمي مو بس هاي. مدعوم بسايبه ايراني. ما يفيد هذا ذيل. قلت لك لا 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 ما عليكم، هو صدق عنده ذيل. بس ما يسوي شيء، بس اي نشبان. عادي عادي. مو بس هاي. يعين الشباب العاطلين عن العمل. مقابل الف. مو مطعم. حيل يا حيل. شوفوا هذا المطي ما قاعد على كرسي قبل، اول مرة يشارك. بس ايش يضمن ان انت كل هالحكيات اللي راح يسوون وراح تعطونا اياه؟ ها انت ما تقول لي هنا في الميت. حيل يا حيل، صار لهم 17 سنة يضحكون عليكم. انا صرت نادر وياي. غير نضمن حقنا نريد. من حقكم. اي والله من حقكم. 1000 دينار مطين. اي انت تفضل الحمر. ابوي انا اشتري. اعطيك 2000. صار لي سنة. ابويا ابويا هذا الحمر مبين غشيم وكل شيء ما يعرف بالسالفة، شراعي. انت هاي اول مرة تشارك؟ لا خامس دوره هاي اخوي. حيل يا حيل، انت كلش غشيم اصلي. انت شو اسمك؟ مظلوم. اعتبر اسمك محفوظ بالقلب. ها ابوي. حيل يا حيل. اسمعوا اخوان، خلينا نطلع القرعة يا الفايز. يا الله ان شاء الله. والله بالسالفة 1000 دافع. لا تعارك، هو خبره. هو انت شنو؟ كلنا احنا مثلك من قشمر بس 6. يا الله. اخوان اللي طلع بالقرعة فايز بالحمار هو دافع بس ربع عادي. طلع اسمه مظلوم. مبروك مبروك. يلا لا طشوا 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 يلا طشوا طشوا. تعال مظلوم تعال تعال طشوا يلا روح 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 طشوا طشوا يلا تعال انت الفايز ويانا. 500 595 ها خير ونعمه. حيل يا حيل اخوي، احنا وصلنا. هذا المطي، هذا ميت المطي. اي كان المطي ميت من 2003. يا اخوي كان من جبتني وتعبتني ليش هيك؟ ما اللي ما حكى هذا انا. انت ايش قد دافع ربع؟ هاك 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 10000 هاك. الله ينتقم من عندكم. ولكم والله دمرتونا. 17 سنة تاكلون بينا ولكم والله حرام، ما تخافون من الله انتم. بس والله كنا خرسان وهسه راح نحكي وراح نغير وراح تعرفون احنا ايش راح نسوي. حيل يا حيل.